يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أستغفر الله العظيم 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 وأتوب إليه. Sekian dari kami, program pendidikan khusus KMMI Kampus 3 Putra. Ini kegiatan zikir pagi yang langsung dipimpin oleh munazzamahnya, artinya pengurus pusat. Sekian, semoga sukses selalu bersama Yayasan Nurul Hakim Lombok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.